عم يصير لك؟ هدول كيف فاتوا على البيت؟ جاية لخبرك خبر مهم. رح جن، رح يجننوني. انت مخبي عني شي مو هيك؟ غالب ما بيعرف روقي. انت متأكد؟ ايه متأكد. شو اللي ما بعرف؟ لقينا نقيل عظام لمنى. عن جد عم تحكي؟ يلا جاوبيني بيرل. في شيء نحن كنا عم نخبي عنك. انت هلا رح تروحي مع الاولاد لحالكم، وانا وياك رح نروح سوا. امرأة. خلينا نتفاهم غالب لو سمحت. يوميا 6:45 المساء على ال MTV.